درت في رحلة وكل طير لا ذكر موطنه غنى حنا غنى هي فيقول يا لا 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 روح طيب بسم الله لا إله إلا الله ومحمد رسول الله رب ثبتنا على طاعتك رب ثبتنا على طاعتك وارزقنا بحظ وجاء الله ثم صلى الله وسلم على الرسول المصطفى واصحابه جعلنا نرد على حوضه وندخل في شفاعته جعلنا نرد على حوضه وندخل في شفاعته يا سلام الله على المجلس وريسه جميع أعضاء يا سلام الله على المجلس وريسه جميع أعضاء يا رجاجيل لهم في المجتمع صيت ووجه جاء يا سلام وعلى اللي شاهدونا وتابعونا عبر بث القناة في الحجاز وفي تهامة وساكنين البادية يا من اتشرف بكم واعتز فيكم واحد واحد المحبة والتعاون والثقة ما بيننا متبادلة يا سلام المحبة والمحبة والثقة ما بيننا متبادلة وعلمي يعفاكم عساكم كل ابوكم سالمين يا سلام والله يجعلنا ويجعلكم من العايدين ومن الفايزين أنا غادرت الرياض العاصمة في رحلة صوب الجنوب يا سلام ديرة تعجبك بإذن الله ليا ما هب نسناس الهبوبة الله الله ديرة يرتاح فيها بعد العنا من تعبه طول الدروب يا سلام يا سلام يا مدور على السياحة والسعادة وراحة في البال جلسة في جالة عشب الراويل لا دعداع الغربي في نادو ماء الله مرت من فوقه سحابه فامطرت والشعب منها سالة الله من هنا قدم لكم دعوة تزورونا في الجنوب من هنا قدم لكم دعوة تزورونا في الجنوب باسمي وباسم أهلها الترحيب والتقدير من نوجوب وابشروا بالعز والترحيب ورجال بعاد شرواكم كان ما وسعتكم الديرة فتاسعكم قلوبنا كان ما وسعتكم الديرة فتاسعكم قلوبنا كان ما وسعتكم الديرة فتاسعكم قلوبنا سلام. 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 والله لا يهينك ولا يغنيك يا ناشد عن ابن حمود يا سلام والف شكرا على السوال وجعلك دايم في الوجود يا سلام انا ما بين الجنوب وبين نجد ولا علي خلا الله انا ما بين الجنوب وبين نجد ولا علي خلا في ربوع بلادنا مرتاح وغادر هنا وعود وافتخر يا مخدمك يا علامنا ويا مجتمعنا الراقي وافتخر يا مخدمك يا علامنا ويا مجتمعنا الراقي نعتبرها كل ابونا مثل تاج فوق روسانا نعتبرها كل ابونا مثل تاج فوق روسانا ما شاء الله تبارك واحمد الله على السلامه يوم عدنا للرياض العاصمه يا سلام واحمد الله على السلامه يوم عدنا للرياض العاصمه دار ابو فهد الله يجعل له على التوفيق بابا يا سلام دار ابونا ابو فهد الله يجعل له على التوفيق بابا امين وولي العهد ابو سلمان وانعم يا روح الشباب وولي العهد ابو سلمان وانعم يا روح الشباب
وثرت آل سعود رمز للوفاء والمرجله والطاله شجرة فيها جانا ونعيش بونا تحت ظلها شجرة فيها جانا ونعيش كلنا من تحت ظلها يا لا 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 شجرة فيها جانا ونعيش بونا تحت ظلها شجرة فيها جانا ونعيش كلنا تحت ظلها صراحه اليوم الضيوف كثير ودنا ناخذ من الجميع ولو قصرنا على احد فيعذرنا اخويا من بريك يسلم عليكم قصيده عن الوطن ابو عبد العزيز يسلم عليكم ابو فهد الغضيه يقول يوم الثلاثاء عندكم الله يحييه اي نعم لسانكم سليمان.